حضرتك لو عندك بارتيشن السي اتملى عندك، اللي هو البارتيشن اللي عليه نسخة الويندوز، ومبقتش عارف تسطب برامج، وعندك بارتيشنين تاني او 3 بارتيشنات او ايا كان على حسب ما انت مقسم الهارد، يعني في عايز تاخد مساحة من بارتيشن تاني تزود تحطها في بارتيشن السي عشان تديك مساحة اللي انت تقدر تسطب البرامج بكل سهولة. يعني عايز تاخد مساحة فاضية تحطها في بارتيشن السي اللي هو بتاع الويندوز اللي اتملى عندك عشان يديك مساحة فاضية تبدأ تظبط وتسطب برامج اللي انت مش عارف تسطبها. احنا كمثال هناخد مثلا مساحة من بارتيشن حرف الاي اللي هو ده، هناخد مثلا منه مساحة ونحطها في بارتيشن السي اللي هو كأنه اتملى عندنا. هو ما اتملاش عندي، ولكن انت لو اتملى عندك هتلاقيه باللون الاحمر. تمام، احنا هناخد مثلا مساحة من حرف الاي من بارتيشن الاي ونحطها في بارتيشن السي عشان تدينا مساحة اللي احنا نقدر نسطب البرامج بتاعتنا وما يخليش الجهاز في القفل والفتح يكون تقيل ويتقل معانا خالص. طيب، قبل اي حاجة، قبل ما نعمل خطوات وقبل اي حاجه لازم ننزل التطبيق ده او البرنامج ده. طيب هننزله ازاي؟ طبعا انا البرنامج ده الموقع الرسمي بتاع البرنامج، ده الموقع الرسمي بتاع البرنامج اللي احنا هننزله. انت هتلاقي اللينك ده او الرابط ده في صندوق الوصف، هتضغط عليه هيبدأ يحمل معاك البرنامج وينزل معاك، وبعد ما هتسطبه هيظهر معاك بالشكل ده. تمام. طيب، اول حاجه احنا دلوقتي عايزين ندخل ناخد مساحة من بارتيشن حرف الاي. اول حاجة هنيجي عند ماي كمبيوتر نضغط كليك يمين، بعد كده هنضغط على مانج، هنضغط على ديسك مانجمنت اللي هي دي. بعد كده هنيجي نبص على بارتيشن حرف الاي، ده بارتيشن حرف الاي. طيب احنا عايزين ناخد منه مساحة، نضغط كليك يمين وهنختار الاختيار ده اللي انتوا شايفينه ده، وبعد كده نضغط عليه. ممتاز جدا يا شباب. هنا جاب لك بيقول لك حط المساحه اللي انت عايز تاخدها من بارتيشن حرف الاي. انا مثلا هاخد 1 جيجا. انت بقى شوف عايز تاخد 1 جيجا، 2 جيجا، 3 جيجا، 10 جيجا، 50 جيجا، على حسب الهارد بتاعك مساحته قد ايه. انا بالنسبه لي هاخد 1 جيجا، ف1 جيجا هتكون 1024 ميجا. يعني هنضغط على 1024 ميجا. 1024 ميجا ده بتكون 1 جيجا. هضغط بعد كده، هضغط هنا. ممتاز جدا يا شباب، زي ما انتم شايفين خد مساحة اللي هي 1 جيجا وبقت لوحديها في بارتيشن. طيب انا عايز احط بقى ال1 جيجا ده، اخد بارتيشن ال1 جيجا ده، تمام، واروح احطه في السي. طيب انا عشان احطه في السي لازم انقل البارتيشن الفاضي ده، تمام، اللي هو ال1 جيجا ده، البارتيشن 1 جيجا الفاضي ده، عشان احطه في السي لازم انقله يبقى جنب السي. يعني احط البارتيشن 1 جيجا بدل الاف، يعني الاف ده تاخره شويه واحط ده، يعني احركه، اللي هو البارتيشن 1 جيجا اللي احنا عملناه اللي هو باللون الاخضر ده، احركه واجيبه جنب السي. عشان لما اجيبه جنب السي واجي اضغط كده واختار هنا، تمام، فهي الكلمه مختفيه ليه؟ لان في البارتيشن مش جنبيها. لو البارتيشن جنبيها بتاع، يعني اللي انا عايز اوصله لك، لو انت عايز تزود بارتيشن سي او بارتيشن اف لازم تحرك البارتيشن الواحد جيجا اللي انت عملته. طب لو انا عايز بزود البارتيشن الاي، لو انا ضغطت كده هيقول لك اعمل كده والواحد جيجا هتدخل في الاف تاني. تمام، يعني اللي انا عايز اوصله لك، البارتيشن اللي انت، المساحه اللي انت خدتها الفاضيه، فعشان تدخلها في البارتيشن لازم المساحه الفاضيه تكون جنب البارتيشن اللي انت عايزه. يعني لو انا عايز اضيف البارتيشن اي، معلش لو بكرر كلامي تاني هضغط هتلاقي الكلمه ظاهره. طيب انا عايز بقى احرك اخلي ده احط في بارتيشن سي، هاجي اضغط كده مش هيجيب فاضي، هيجيب لي ان هي الكلمه مختفيه. لازم احرك البارتيشن. طيب احرك البارتيشن ال1 جيجا اللي انتوا شايفينه ده اللي احنا خدناه من بارتيشن اي، ال1 جيجا ده انا عايز احركه. هنختار كده، هنحتاج البرنامج، هنضغط على البرنامج بعد ما سطبناه عشان هو اللي هينقل لنا ال- المساحه، اللي هينقل لنا البارتيشن اللي احنا خدناه الفاضي جنب بارتيشن السي. تمام، واحنا المفروض كده هيفتح معانا اهوت البرنامج عشان نبدأ ننقل عادي بكل سهولة. طبعا هنا البارتيشن اللي هو ال1 جيجا، احنا بقى البارتيشن ال1 جيجا اهو عايزين ناخده ونروح حاطينه هنا. طبعا يا شباب بقى احنا عايزين ننقل
نجيب اللي هو البارتيشن 1 جيجا ده قبل ده، فهنيجي للبارتيشن اللي هو حرف الاي اللي قبله وهنضغط عليه كليك يمين وهنختار الاختيار ده. بعد كده هنروح زقينه كده وهنقول اوكي. هتلاقي البارتيشن الاي راح في الاخر، والبارتيشن اللي احنا خدناه اللي هو الواحد جيجا اتحرك من هنا. هنيجي البارتيشن برضه حرف الاف، هنضغط عليه زي ما انتم شايفين كده وهنختار كده وهنزقه كده تمام عشان يجي مكان البارتيشن اللي هو حرف الجيجا. هتلاقي كده بص احنا كده حركنا اهو تمام. خلينا حرف الاف وحرف الاي جه، يعني دايما هتيجي على البارتيشن اللي قبله تمام. يعني مثلا زي ما انت شفتوا كده البارتيشن اللي قبله، وهنضغط عليه كليك يمين وتضغط عليه كليك يمين وهتروح جايب كده وتحرك زي ما انتوا شفتوا كده معانا بالظبط. يعني احنا خلينا الواحد جيجا جت جنب حرف السي عشان ندمجهم مع بعض. بعد كده نيجي نضغط عليه زي ما انت شايف كده تمام. لو هتلاحظ هتلاقي اللي هو بقت الواحد جيجا جت جنب بارتيشن السي. طيب احنا بقى عايزين نخلي الواحد جيجا ده نكبر بيها بارتيشن السي. هنيجي بقى نضغط على الاختيار ده وهنقول يس تمام. زي ما انتم شايفين كده بالظبط هو هيبدأ ينقل المساحة اللي هي الواحد جيجا اللي خدناها وهيحطها هنا. هو الحوار كله سهل يا شباب وبسيط جدا جدا جدا. اديني وريتكم بالشرح العملي اللي انت تقدر تنقل البارتيشن ازاي، تاخد مساحة من البارتيشن ازاي، وبعد ما تاخد مساحة من البارتيشن وتبدأ تظهر معاك في المكان ده زي ما انت شفتوا كده اللي هي الواحد جيجا ده تمام. يا جاي في الاخر، فاحنا عشان ندمجهم لازم يكون حرف البارتيشن 1 جيجا يجي جنب البارتيشن السي عشان الاثنين يندمجوا مع بعض تمام. بعد كده بنبدأ نفتح البرنامج زي ما انتم شفتوا وبنبدأ ننقل نحرك البارتيشن الواحد جيجا اللي احنا خدناه، البارتيشن المساحة الفارغة اللي احنا خدناها بنبدأ ننقلها. بنيجي البارتيشن اللي قبليه وبنبدأ نضغط وبنبدأ نزق البارتيشن وندوس اوكي فهو بيطلع قدامه. وكذلك الامر نبدأ التاني نزقه ونطلع نزق البارتيشن اللي هو اللي قبليه تمام. بعد كده تلاقي التاني طلع قدامه لحد ما يجي جنب حرف بارتيشن حرف السي تمام، او البارتيشن اللي انت عايز تزوده. فتلاقي المساحة الفارغة جت جنب البارتيشن اللي انت عايز تزوده. وزي ما انت شفتوا ضغطنا على الاختيار ده فهيبدأ يحرك هيبدأ يضيف المساحة تمام. طبعا انا هوقف الفيديو لحد ما يخلص اضافة للمساحة. بعد كده اول ما يخلص الاضافة للمساحة هنضطر نعمل خطوة بسيطة جدا عشان تتم العملية ان المساحة الفارغة او المساحة اللي احنا خدناها الفاضية تبدأ تدخل في بارتيشن السي بكل سهولة. طبعا انا هوقف الفيديو لحد ما يبدأ يخلص وهنرجع لكم تاني يكون خلص عشان وقت الفيديو. طيب زي ما انتم شايفين خلص معانا نقل البارتيشن بنجاح تمام. لو رجعنا كده للمكان ده تمام انت هتلاقي المساحة تلقائي اللي هي الواحد جيجا بقت جنب حرف السي. يعني زي ما انتم شايفين كده الواحد جيجا كانت اخر حاجة، بعد كده نقلناها لحد ما جت المساحة الواحد جيجا دي جت، او المساحة اللي احنا خدناها من البارتيشن عشان نزود بحرها بارتيشن السي تمام هتلاقيها جت جنب السي. طيب لو انا ضغطت بقى جنب السي كده اخر خطوة هنعملها ورحت عامل كده تمام وقلت نيكست انقل لي المساحة الواحد جيجا اللي انا خدتها، عايزك تنقلها لي في بارتيشن السي، او المساحة اللي انا خدتها عايزك تدخلها لي تدمجها في بارتيشن السي عشان يزود لي مساحة. اقول نيكست واقول فينيش تمام. ممتاز جدا يا شباب، كده المساحة زادت معانا في بارتيشن السي. يا شباب زي ما انتم شايفين هتلاقي المساحة كده اللي هي كانت 1 جيجا دمجناها مع بارتيشن السي، فبالتالي هتعمل لك هتزود لك بارتيشن السي 1 جيجا مثلا. انت بقى بما انك انت عايز مثلا تزود بارتيشن السي تاخد مثلا من بارتيشن تاني 10 جيجا 20 جيجا 50 جيجا وتضيفهم في بارتيشن السي عشان يديك مساحة، فهتعمل نفس الخطوات زي ما انتوا شفتوا كده. وده كان شرح سهل جدا وبسيط جدا ازاي تقدر لو بارتيشن السي اتملى عندك وعايز تاخد من بارتيشن مساحة فارغة او مساحة فاضية تضيفها في بارتيشن السي عشان يزود لك المساحة بتاعة بارتيشن النسخة اللي هو بارتيشن السي، او اي بارتيشن عامة تقدر تزود بيه بنفس الخطوات اللي احنا عملناها.
طبعا هتلاقي رابط البرنامج المستخدم في الشرح، هتلاقيه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. طبعا لو عجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك في القناه وفعل الجرس على الكل. اشوفك في فيديو جديد، السلام عليكم.